سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديده مع فكره جديده، دائما في اطار الاعمال اليدويه واعاده التدوير. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم لي غون دو سيرفييت اللي غادي نصاوبهم بهاد لو رولو هذا ديال بابي تواليت. فكما كتشوفوا من بعد ما تقضى لي البابي تواليت احتفظت بهاد لو رولو هذا، بغيت نصاوب به لي غون دو سيرفييت. اذا انا غنحتاج هذا، دونك واحد. غادي نحتاج ايضا هاد الكويختات هادو، بدون شك غادي تكونوا عرفتوهم، ديال الشوكولات، فهادو ديال شوكولات فيريرو، دونك حتى هما احتفظت بهم. غادي نحتاج ايضا هاد لو روبون هذا على هاد الشكل. غنحتاج هاد 3 ديال الالوان، خديتو راه متواجد في لي غراند سورفاس بثمن جد مناسب. خديت هذا روج، وهذا دوري، وهذا ارجونتي. دونك غادي نخدم بهاد لي 3 كولور. غادي نحتاج مسطره، قلم، مقص، ولاكول ديال سيليكون. اذا اول حاجه غادي نبدا بها هو غناخد هاد لو رولو هذا، غادي نشوف شحال العبار ديالو. فهو تقريبا فيه 9 ديال السنتيم. دونك انا غادي هاد لو رولو هذا غادي يصاوب ليا 3 ديال لي روند سيرفييت. دونك غادي ندير كل واحد غادي يكون فيه تقريبا 3 سنتيم. دونك غادي نشد هاد لو رولو هذا. فكما كتشوفوا حاولوا تخدموا كيكون هذا شويه الكرتون ديالو شويه واقف شويه غليظ. دونك غادي نحاول ندير صوبوا على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل هكا. غادي ناخذ المسطره ديالي والقلم، دونك باش نعبر باش يجيوني في تقاده وحده. اذا وغادي نحاول نقسمهم على هذا الشكل. اذا غادي نتراسي بالكريون ديالي باش نقطعهم. فكما كتشوفوا انا قسمتهم على هذا الشكل هكا. دونك هذا دار ليا 3. اذا غادي ناخذ المقص وغادي نقطعهم على هذا الشكل. حاولوا ان المقص ديالكم يكون شويه ماضي، لحقاش الكرتون شويه كيكتيكم شويه واقف. اذا كندير لهم هكا، فكيجيوني على هذا الشكل بحال هكا من بعد ما قطعتهم. كيجيو على هذا الشكل، كيجيو على هذا الشكل. اذا غادي ناخذ لانو الاول ديالي ولا هذا لو غون هذا، وغادي ناخذ هاد الورق ديال الشوكولات. دونك غادي نحاول نقادو على هذا الشكل. دونك انا هذا غادي نقص منه تقريبا هكا. غادي على هذا الشكل هكا، وغادي نبدا نطوي هكا لداخل. دونك فكما كتشوفوا ماشي مشكل الا تكمش لكم، ولا هو اصلا هذاك لو شارم ديالو في هاد التكماش ديالو. دونك غنكمل على هذا الشكل. بطبيعه الحال غادي نستعمل لاكول داخل باش غادي نلصقو. دونك غادي نديرو على هذا الشكل هكا. اذا انا غادي نزيد هاد الطرف هكا. دونك نحاول ناخذ شي طرف اخر شويه عريض على هذا الشكل هكا. وغادي نحاول انني نلصقو بلاكول من الجوانب، وناخذ الطرف على هذا الشكل هكا ونديرو هنايا من الداخل باش يغطي ليا هاد البلاصه الخويات اللي بقاو. دونك انا غادي ناخذ شويه د لاكول غنديرها هنايا باش نثبت هذا على هذا الشكل هكا. فكي شفتوا كيجي على هذا الشكل. انا غادي نكمل هاد لي غون الاخرين ونتلاقى معكم باش نشوفوا الشكل ديالهم من بعد ما درت ليهم لويت عليهم هاد لو بابي هذا.
اذا من بعد ما ساليت البنات بالتغلاف ديالهم بثلاثه، فكما شفتوا كيجيو على هذا الشكل بحال هكا، على هذا الشكل بحال هكا. اذا ها هما مغلفين حتى من الداخل. غادي ندوز دابا، غادي ناخذ هاد لو روبون، غادي ناخذ هاد لو روج هذا كما كتشوفوا، ها هو داير على هذا الشكل، هنايا احمر وهنايا دوغي. غادي ناخذ لو رون ديالي وغادي نحاول نحطو على هذا الشكل بحال هكا. غادي نجيبو في الوسط، فكما كتشوفوا كيبقى غير واحد شويه هنايا كيبان ديال الدوغي من التحت ومن الفوق، وغادي نبدا نلصق فيه باش نجيبو على هذا الشكل، على هذا الشكل بحال هكا. دونك غادي ندير لاكول وغادي نلصقو على هذا الشكل هنا في الوسط، على هذا الشكل. وغادي نجيبو هنايا. دونك غادي نقطع هاد ديالو بهذا. دونك نكتفيو اننا نديرو لاكول غير في الجناب، ما نحتاجوش نديروها هنايا الوسط. وغادي ندير لاكول هكا وغادي نلصقو على هذا الشكل. وبالتالي كيجي الشكل ديالو هكا. دونك غادي ناخد لو رون تاني، غادي نخدمو بالدوغي. هانتوما لو دوغي شفتوه كي داير. دونك نفس الشيء غادي ناخد وغادي نقادو على هذا الشكل. فكما كتشوفوا الفكره جد بسيطه واي واحد يقدر يصاوبها، فالمكونات متواجدين في اي منزل، وبالتالي كتكونوا صاوبتوا شي حاجه صاوبتوها راسكم واللي ماشي مكلفه. مثلا على هذا الشكل على هذا الشكل هكا. اذا انا غادي نكمل الثالث ندير فيه الغيبون في لارجونتي، ونتلاقى معكم ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم كي كيجي. فهانتوما كي شفتوهم كيجيو زوينين وسهلين. كنتمنى الفكره ديال اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم ونكون تكونوا استفدتوا منها. كنتمنى تابونا وتفعلوا الجرس باش يبقاو يوصلكم ديما الجديد، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديده مع فكره جديده.